هسه صار هذا المزاد على هذا الفرس، خلينا نشوف ايش قد يوصل سعره بالله. مليون هاي المهرة، تعالوا. 300. 1,300,000 مهرة، تعالوا. صبح زين وربح ما باعها. 1,300,000، تعالوا. 350، 400، 1,400,000، تعالوا. زادت. تعالوا، هاي المهرة. يلا حسين سولف. يلا عم ساكن انت. يلا يلا. شايف ابو مسلم. شنو هالشامع؟ ما صار عندكم شامع هذا والله، شامع. 1,400,000. شرط الخيال. شرط الخيال 1,400,000 مهرة خوارده. شوف شلون هذا، ها 25 عم الصبحتين وربع ما باعها. 525، 525. 525 هاي المهرة. 50، 50، 1,550,000. 1,800,000 على هذا. ليش انا جاي هذا قال لي من هناك اياها. اي انا جاي. كثر عمره خالص، كثر عمره. سنتين سنتين، فرس. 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 شرط الخيال عم تعال شوف. 1,550,000. احنا جدنا ما نريد. 600، 1,600,000. خوش مهرة هاي، صلوات على مهرة. الصبحتين وربع ما باع. 1,600,000. انت روح وانا.